السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي لكم إخواني أخواتي الكرام، مرحبا بكم على قناتكم كلاشو. نتمنى لكم يلقاكم هذا الفيديو في تمام الصحة والعافية وتكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير. اخواني اخواتي، في هذا الفيديو الجديد غادي نشوفوا الاعلام التونسي شنو قال على المغرب وعلى اشرف حكيمي، خصوصا واحد المحلله تونسية صراحة عجبتني انها كتدافع على اشرف حكيمي وكتكلم بكلام زوين على المغرب، وصراحة فيديو top يستحق المشاهدة ويستحق يتبارطاجي على أوسع نطاق. كلشي يدير like ويتبارطاجي على أوسع نطاق باش أنه يوصل هذا الفيديو لجميع المغاربة في جميع أنحاء العالم. وشكرا لكم، تلاقاو في نهاية ديال الفيديو. المهم اخواني اخواتي الكرام، كما تابعنا صراحة فيديو top، فيديو يستحق المشاهدة ويستحق يتبارطاجي على اوسع نطاق. وكنشكر الاعلام التونسي على هذا الكلام الزوين اللي قالوه على المنتخب الوطني المغربي. شكرا جزيلا لكم وشكرا متابعينا الاوفياء. نتلاقاو في فيديو جديد، ما تبخلوش علينا ب like، هذا فضلا وليس امرا، باش الفيديو يقدر يوصل لجميع المغاربة في جميع انحاء المملكة المغربية وخارج الوطن.